جولي خان عم يهدد بيترو، وبيترو بيطلب منه تمن حياة مرته. آلتان وافق انه يهرب من السجن، بس لما صار حر وطليق بلش ينفذ الخطة على طريقته. فيودور عرف الحقيقة من ديميان عن خطف ماريسا. تعالوا اشتروا الجرايد يا عالم، أخبار عن ارتكاب جريمة قتل بحق بنت تركية مسكينة، والبنت لقوها ببحيرة صغيرة وبعيدة. تعالوا اسمعوا شو الأخبار. هالمصيبة؟ لك وين الشرطة؟ الجرايد. معقول ما يمسكونا؟ أعطيني وحدة يا ابني. أعطيني جريدة. ايه تفضل، شو رأيك تاخذ تنتين؟ اقرأ أنت وحدة وأعطي الثانية لشي وقف حدا. عندك، وقف عندك، وقف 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 وقف. حاضر يا بيك. استنى عندك، لا تتحرك. تعالوا اشتروا الجرايد، ارتكاب جريمة وحشية بحق بنت تركية. خود هاي حقها، لنشوف شو في أخبار جديدة. تعالوا اشتروا الجرايد واسمعوا الأخبار، جريمة وحشية بحق بنت مسكينة. تعالوا اقرأوا الأخبار. هاي حق وحدة تانية كمان. تكرم عينك. تعالوا اشتروا الجرايد. يلا امشي. تعالوا اسمعوا الأخبار. تعالوا اشتروا الجرايد واسمعوا الأخبار. أولغا، نعم، نحن طلعنا ما بنعرف شي عن أكيم. منعرف إنه إنسان محتال وحقير وهاد بكفي. هو حرامي وقاتل كمان. بأمر منه لهالواطي الحقير العصابة خطفتها لماريسا، وفوق هيك بيشتغل مع الأتراك، وكمان بيشتغل بالتهريب، بتجارة الأعضاء ومصايب تانية. لحظة استنى، هو قال لي إنه في بينه وبين أخي علاقة شغل. معناها ما كذب. لنفترض إنه ما كذب، كيف إيليا ورط حاله مع هيك إنسان مجرم؟ وكيف هيك بيورط حاله معه؟ عن جد ما عم بفهم. لنفترض إنه معك حق، أكيد إيليا ما بيعرف هدول الناس مزبوط. الظاهر إنه إيليا يمكن كان بيعتبره إنسان محترم مثل باقي الناس. هو كان يزور المساجين ويحاول يصلح أمورهم. لا عم تمزح. خدع الشرطة بهالطريقة، وبس يطلعوا المساجين بيضموا للعصابة. أولغا، تحت أمره في مجموعة زعران مو قليلة بالمرة، هدول اللي بينفذوا كل أوامره. من وين عرفت كل هاد؟ هلأ التقيت بواحد من هدول الزعران. أكيم بيقول لهم اسرقوا وبيسرقوا، بيقول لهم اقتلوا وبيقتلوا، بدون ما يفكروا بأي شيء. مو مصدقة، طلع حدا خطير هالأكيم. نحن لازم نجبرها لماريسا تروح على المخفر لتسحب الشكوى المقدمة ضد ألتان. يعني لو شو ما صار حرام يدفع تمن شي ما له ذنب فيه. وأخيراً إجيت؟ وينو ألتان؟ مانو معي، هرب. كيف هرب؟ فهمني شلون هرب؟ لك احكي خلصني. خليته يروح؟ ولك شو عملت يا واطي؟ نحن ما أمرناك توصلوا لهون يا غبي. بس شو كان لازم يعمل؟ يعني جيبه بالقوة؟ ايه طبعاً يا غبي. هو امبارح بالسجن هجم على 5 رجال ونزل ضرب بالكل. شاب مثل السبع. شب مثل السبع؟ انتوا اللي ماكن رجال. هلا بدك تقلي وين راح الواطي؟ ما بعرف لوين.
زويا، مرحبا. هي بنت عمي من القوقاز زويا، بعرفك، هي جارتنا المقربة وحابة تتعرف عليكي. أهلين زويا. أنت كتير حلوة، ما توقعتك بهالحلاوة كلها. أنا بيقولولي ليبوشا. أهلا وسهلا. شو عم تطبخي؟ هاتي لشوف، الريحة كتير طيبة. أنا هلأ عم أطبخ شوربة لجافرييل بيروفيتش، للعم جافرييل. يا عيني. ما أشترك حبيبتي. قررتي تدوقي لبابا أكلاتك؟ تفضلي، عدي معنا وذوقي أكلي. ليش حتى ما نقعد؟ بنقعد. سكبي لنا خلينا ندوق. هاتي لنشوف. الريحة طيبة. إيه شو كان بدك تطلبي؟ أعطيني صحنك. لبوشا، في عندي طلب واحد. بصراحة بابا بده يزور عائلة أمي، من زمان عم يعزموه لأنه اشتاقوا له كتير. لوين؟ على قرية زادونسكو. كتير بعيدة. مزبوط، وهيك البيت رح يفضى. وزويا هون لساتها جديدة وبتخاف من كل شي، ما بدي أتركها لوحدها بالبيت. تستقبليها عندك؟ لبين ما يرجع أبي من السفر بس. ما فيني آخذها لعندي. واضحة القصة، أكيد فيودور ما رح يرضى. موافقة تاخديها؟ وليش ما استقبلها؟ تجي أهلا وسهلا. أصلاً تطبخ لي وبتساعدني. أوف، كتير سخنة. جربوا الشوربة، شكلها بشهي. شو صار لكم؟ سخنة؟ قديش حاطة فلفل بهالأكلة هي؟ والله حاسة النار عم تطلع من راسي. حطيت العيار المزبوط. وبرأيك هي الكمية المطلوبة؟ ستي الله يرحمها علمتني اطبخها هيك. هي الشوربة اللي بتحبها. شكلها ستك كانت حديد من جوا مو من لحم ودم. لا بس بالقوقاز بيحبوا ياكلوا لحد كتير. المرة الجاية حبيبتي حطي كمية أقل من هيك، أقل بكتير. ايه فهمت عليكي، تكرمي المرة الجاية بخفف حد. ايه طبعا. بس مو طيبة بلا حد. بس بتضلي عايشة يا بنت. شو بدي أعمل هلأ؟ العم جافرييل رح يجي جوعان. عادي، هلا بنطبخ شوربة بس من نوع تاني، ولا يهمك انتي. بسيطة بسيطة، لا تزعلي، رح تسكني عندي. بعلمك تخبزي الفطاير ورح أعلمك تساوي كل الشوربات. رح تصيري على إيدي أحسن طباخة بالعالم، لا تقلقي. لا تزعلي حبيبتي، انتي شو ذنبك؟ كل واحد فينا متربي على شي معين. بعدين الشوربة الحدة ما أنا أكبر كارثة بالحياة. طيب ماشي، دقنا الطبخة. لا تزعلي مني، خلص بدي روح، عندي شغل كتير. اتفقنا مو؟ ايه اتفقنا خلص. شكرا لبوشا. قلتك كشفتنا؟ لا، إذا لبوشا ما فهمت شي فأكيد البقية ما رح يفهموا أبداً. أكسانا، شو؟ عندك فستان أبيض شي؟ إيه ليش؟ فيكي تعيريني إياه؟ بشو رح يفيدك؟ قررتي تتزوجي يعني؟ تقريباً. يا بيك، اجا المستشار التجاري. خليه يفوت. تفضل فوت يا بيك. مرحبا قولي خان العزيز. أهلين فيك سيد بيترو. مبين من عيونك إنه في خبر ظريف. صحيح في خبر. ليش عم تطلع فيني هيك؟ نفذت يلي طلبته بالحرف.
زليخة خلص راحت. ما عم صدقك. مو مصدقني. طيب شوف، هاي القلادة مو لزوجتك؟ كانت لابستها برقبتها، ولما ماتت أخذتها منها. لا، لكان فيك تشتريها من أي مكان، أو ممكن تلاقيها، أو حتى تاخدها بالإجباري. طيب بلكي هذا الخبر بيقنعك. شو هذا؟ هاي جريدة محلية لمدينة قسطنطينوف. شوف، راها بتمعن. راها. ابن الضابط أنوفورفا تزوج؟ تحت تحت تحت. بالأمس في قسطنطينوف قتلت فتاة مجهولة. كمل. بداية الضحية ضربت على رأسها ضربة قوية، بعدين ماتت. مو محددين هوية البنت. شو بيعرفني؟ ليش ما عندك صبر؟ كفي قراي للأخير. شوف هون شو مكتوب عن القصة. راها ليش هيك مستعجل؟ الضحية ليست معروفة، ولكن بحسب ملابسها كانت فتاة تركية. وضمن أغراضها الشخصية اكتشفوا قلادة فضية. ممتاز الحكي. شو هلأ؟ وشو جاب هالقلادة لإلك؟ لازم تكون مع الشرطة كدليل. قل لي كيف قدرت تجيبها؟ شو مفكر كل الشرطة الروس مناح؟ للأسف في منهم بيرشوا. يعني أنت تأكدت هلأ إني نفذت المطلوب؟ جاوب. عجبك اللي عملته ولا لساتك شاكك؟ ايه، بصراحة أقنعتني. هدول لإلك. شكراً إلك. استنى، شو رح نعمل؟ لازم نلاقي الحارسة ورح أعطيك مبلغ مضاعف ورح تكون مدلل. كأنك مانك مبسوط. مو هيك القصة. ماني طماع مثل مانك مفكرني، بس هالشغلة أصعب بكتير، ولازم فكر بالطريقة اللي بدي أخطفها فيها. اخد وقتك. اربط الحصان منيح هلا وروح اشرب شاي. طمني إيفان، في عندك مقيمين مهمين؟ شو ما في أغنياء بالمرة؟ ايه في تاجر رح ينام كم يوم ومبين انه معه مصاري. منيح كتير. لحاله؟ ايه طبعا. بلا أصدقاء أو عيلة؟ بيشرب كتير كمان. كل ما سكر بينام فورا. إذا صار قواس حواليه ما بيفيق. هالحكي كتير منيح.
سهل كتير التعامل مع السكرجيين لأنهم ما بيحسوا على شيء بالمرة. شكرا إيفان على هالمعلومات. العفو العفو، بس أنا شو؟ لحمة وجبت لك. مو ملاحظ انك صاير طماع ما عم يعجبك شيء؟ شكرا كتير على اللحمة، بس في حديث لازم أقول لك يا إيكيم بروكلوفيتش. شو قول؟ عم اسمع. بدي أطلب طلب منك. ايه شو ناطر؟ إيكيم بروكلوفيتش، لا تورطني بشغلك هاد لو سمحت. وشو اللي تغير؟ ليش فجأة خفت وتراجعت؟ بصراحة خفت على مستقبلي. اجت الشرطة حققت معنا بخصوص اللي انقتل بالحال. وشو يعني؟ في كتير ناس بيطلعوا بيشموا هوا بالحقول، وفي كتير مساجين هربانة، وفي مرضى نفسيين، وهدول الناس كرمال شقفة خبزة بيذبحوا. انت شو دخلك بالموضوع؟ الشرطة عم تقول إنه الضحايا كانوا نايمين عندي قبل بليلة وعم يشكوا فيني. لهيك لو سمحت اتركني بحالي، أنا مو حابب فوت بمشاكل. ايه موافق. عن جد بتشكرك من كل قلبي. بس بالأول رجع الدين، ساعتها بتركك. أنا ساعدتك بالمصاري وأنت اشتريت فيهم هذا الفندق، وهلأ إذا عرفت تتصرف وتشتغل بذكاء رح تربح مصاري كتير من وراي. هذا الفندق عم يقص ذهب، ولا أنا غلطان بحساباتي؟ ما فيك تتراجع بنص الطريق، عم تفهم؟ مضطر تسايرني. ايه معك حق، انت دائما معك حق. أنا وقعت بهالدين مثل كأني وقعت بشبكة عنكبوت. هلأ هيك صار الحكي معي؟ نسيت كيف طلبت مصاري مني لتشتري هالفندق؟ ما كنت رح تربح شي ولا تجمع مصاري من وراء الدكان اللي كانت عندك. ايه هالحكي مزبوط، بس عم تلطي لزبايني وتسرقون. شو أنا أبوك؟ ولا أخوك؟ ولا ابنك؟ ما في شي بيربطني فيك لأعطيك المصاري من جيبتي. انت وعدتني تزوجني بنتك اللي لهلأ ما رضيت. فهم أكيم بروكلوفيتش، ما عندي مشكلة معك، هي اللي ما بدها إياك. قلت لي ما بدها؟ وانت وين كلمتك؟ رجل كرسي؟ يعني ما بتمن عليها؟ انت لو حطيت براسك فيك تجبرها على الزواج مني، ما عاد فيي انطر بقلب الطاولة على راسكن بلحظة واحدة. انت فيك تجبرها تتزوجني. ما بحياتي تخيلت زوج بنتي بالغصب، هالشي مو من عاداتنا. بالمختصر، إذا ما رجعت لي ديناتي بدك تضل عم تشتغل عندي وتعمل كل شي بقول عليه. فهمت؟ ايه. علي صوتك، ما سمعت. ايه فهمت. ايه تمام. طول عمرك واطي يا أكيم. شكراً إلك. لما داريا أليكسيفنا حكت لي إنه أكيم هو دمر عائلتهم، هذا الحكي ما صدقته، وقلت معقول رجع لينتقم. بس هلأ بعد الشي اللي سمعته منك تأكدت إنه مزبوط. يعني تحول من طفل صغير وبريء لإنسان متوحش. بده ينتقم للماضي. معقول في حدا عنده كل هالحقد؟ عن جد شي غريب. أنت منيح فيدا؟ لا أنا ماني منيح أبداً.
غلطنا بحق حالنا. لأنه خفنا من إحساسنا، ما هيك؟ ما في شي من هالحكي، أنا ما خفت. ما كان بدي إني أغلط أو إني خون. فيدا، أنت كان بدك تروح على الضيعة، بطلت تروح؟ إيه، رح روح. بقدر ضل عندك الليلة؟ لا تفكري بشي غلط، بس الصبح بدي روح على الشرطة. مو مشكلة، ماشي، ضل رح زبط لك غرفة إيليا يلي كانت مكتب. شكراً. قولي خان، ما عم صدق. زليخة، هالشي مستحيل، مستحيل، مستحيل. قبل ميد. خير، شو في؟ هي هنيك. شو في يا بيك؟ قول. زليخة، أنا هلأ شفتها. اقعد، اقعد وروق. خبرني شو اللي صار. وين شفتها؟ بالحديقة. متأكد؟ بركي واحدة من الخادمات طلعت على الحديقة وتهيأ لك. لا، ما تهيأ لي، هي أكيد هي. حكيت معك شي؟ لا، هي اختفت، كأنه تبخرت. ايه، هذا الطبيعي. شو؟ ما فهمت. الواضح انك عايش بالوهم. زليخة بخيالك. على كل نفرض انه هي ما فيها تفوت على القصر بوجود كل هالحرس. اكيد الحراس كانوا خبروني فورا. ايه، هي ماتت، بس روحها بتفوت بدون ما يشوفوها الحراس اصلا. خلاص، في قولي خان، صار الوقت لترجع لحياتك. هي رجعت ولابسة أبيض، وكأنها هلأ قدامي بهاللحظة. بس يا بيك، هي أكيد مو هي، هذا مجرد خيال. بالفترة الأخيرة كان عليك كتير ضغوط. بعدين اليوم القمر ضوءه كتير عاكس على الأرض. يمكن تكون واحدة من الخادمات لابسة أبيض وتهيأ لك زليخة. روق. ايه، على فكرة بكرة في عنا كتير شغلات مهمة ولازم تصحصح. شو هالشغلات؟ غلطان، حارسة الحدود. ايه، معك حق قبل ميت. بكرة بنخلص من غلطان ومنلتفت لقصة البنت. أنا بدي إياها تتزوجني ولو بالغصب. أنا فخور فيك قولي خان.
على مهلك. أنا آسف. أنا وجعتك؟ لا ولا يهمك. من هون للعرس بيطيب. رجعنا لنفس الموضوع. ماريسا، يا رملاي، قلت عن بكرة الصبح رح ينقلوا. انت اللي لازم تاخده من بين ايدين الشرطة، وبعدين بتجيبه لعندي لحتى اقتله. ماريسا حبيبتي، انت شو اللي عم تقولي؟ شو هالحكي هاد؟ يا رملاي، ماريسا، انت بتتذكر شرطي. ماريسا، أوف، يا ربي معقول هذا إيكيم نفسه يلي كان خادم عند أهلك من سنين؟ هو إيفان، هو قصداً فات على حياتنا ودينك مصاري لحتى ينتقم مني أنا. هو هلأ ناوي يخلص علينا. خلص لا تبكي لا تبكي، لازم نعمل شي لنخلص منه. أنا ما بعرف، بس لازم نخلص منه يا إيفان، وإلا رح يدمرنا ويدمرني أنا وليديا. لا تحكي هالحكي، أنا بتمنى، بس شو هي الطريقة؟ شلون؟ هو معه إثباتات ضدي. هو هيك عمل فينا زمان أنا وأمي عن طريق حدا غرقنا بالديون، وبعدين خلانا نشحد اللقمة. لا ما رح نشحد، بس كيف رح سده؟ قلي كيف بدك تسده مشان ما نضل عايشين تحت رحمته؟ حياتنا بإيديه، حياة الذل بمصرياته ما بتناسبني. ليك شو بدي قلك؟ شو رأيك حبيبي نبيع هذا الفندق ونروح؟ منخلص من هالديون كلها ومنتحرر من هالحقير أكيم. صح، منضل هيك بلا بيت وبلا أكل وبلا سقف يقوينا. ليش لحتى نضل بلا أكل؟ الفندق ما رخيص بنوب. وانت قلتيها، مو أي حدا فيه يشتريه. نحن زبطناه وتعبنا عليه، وانت بتعرفي كل هي المصاري من أكيم. هو أصلاً قصداً عطاك المصاري لحتى يدمرنا فيهم، وكمان بده يتزوج ليديا لحتى يدمرها ويقهرها قدام عيوننا. يعني هو أكيد بده يدمرها لأنه خفار في جدة. بس يا ريت يتزوجها ويتركها. في يبيعها لبيوت مو منيحة ويشوه سمعتنا ويحط راسنا بالأرض. يا إيفان لك شو عم تحكي انت؟ شو هالغباء هاد؟ إيفان صدقني هيك رح يعمل، ما رح يهدى لينتقم من باقي العيلة. نامي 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 بقى، نامي، لا تفكري، نامي نامي.
نعم سيدي، في حدا اجا. انت رجعت لعندي لكان؟ ايه رجعت، وبعتذر اني رحت بهالطريقة، سامحوني. شو عم تقول؟ قلي على شو؟ على هروبك ولا على ورطي؟ تعرضت لكتير مواقف بحياتي بس ولا مرة صار هيك. أول شي هددت المساجين والشرطة وأخذت بدلة شرطي وكذبت على الحارس وهربت مدري لوين وبعدين رجعت لعندي بكل وقاحة. رجعني على السجن لأني تعبان لو سمحت. أنت مجنون؟ شو أنا فاتح لك يا أوتيل؟ طبعاً بدي رجعك على السجن بس ما رح تطول عندي. لوين؟ مفكر القصة مرت هيك؟ ما لازم تضل بهالمدينة. أنت هلأ مجرم خطير كتير واللي مثلك ما بيضلوا عنا هون. منبعتهم على السجن المركزي وبتكون معهم حراسة مشددة مشان تنبسط. قولي خال لما شافني تجمد، يمكن فكر روحي طلعت له. خاف منك؟ شو رأيك؟ هو يمكن فكرني شي شبح وجاية لحتى انتقم وموته مثل ما موتني. أنا شي اللي ما عم بقدر أفهمه، كيف قدرتي تفوتي على القصر؟ يعني معقولة الحراس ما شافوكي مثلاً؟ لك أنا ما فتت من البوابة الرئيسية، دخلت من ممر سري وما حدا بيعرف فيه إلا أنا وخادمتي بس، كنا نراقب كل شي منه. قولي خان يمكن هلأ ما عم يهدى. ما في نام من خوفه مني. ايه يمكن خايف. ليش زعلانة هيك انتي؟ ما في شي. إيه لا ما رح يمشي الحال هيك، يلا احكيلي. شو بدي احكي لك؟ زوجي فيودور إله من امبارح مختفي، من وقت ما سافر على المدينة ما عاد رجع. ايه وإذا بجوز عنده شغل مهم كتير بالمدينة. هو الزعيم عندكن ما؟ ايه مزبوط، هو الزعيم. شفتي كيف؟ معناها في عنده شغل مهم، ومن ضمن هي الأشغال المهمة في عنده أولغا. كيف بتعرفي إنه هو معه؟ قلبي حاسسني، هذا شعور جواتي. بس قلي لي شغلة، كيف البنت التركية تتقبل وجود زوجة تانية بحياة زوجها؟ ما عم بفهم. تقاليد، يعني مو عند الكل موجودة هي العادة. هالقصة موجودة بس عند الأغنياء. شو هالحكي؟ أنا ما بقبل يكون في غيري وحدة غبية تشاركني بزوجي. بس قد ما كان في بنات دايماً الزوجة المحبوبة هي الأساس. كيف محبوبة إذا في غيرها كتير؟ معقول وحدة تشاركك بزوجك ويضل عادي؟ يعني يحبك مثل قبل ووفي لإلك؟ اسمعي، طبيعة الرجل ما بتتغير، يعني هن بيملوا من مرة واحدة، يعني هن دائماً بيدوروا على مرة صغيرة وحلوة، وفجأة بتلاقي حالها إنها زوجة تانية. كيف بتقبلوا هالشي؟ منتعود، وخاصة إنه كتير نسوان لهلأ
بلا زواج، فهي ما بتقول لا، وبتعرف حالها للتسلاية. أما الزوجة المحبوبة غير، بتكون كتير مدللة، لازم تكون متعلمة ومترباية بطريقة ممتازة، وبتعرف قواعد الاتيكيت والموسيقى وأنواع الفنون، وبتعرف أكتر من لغة. مزبوط، لازم تكون متعلمة ومتربية بطريقة ممتازة. تفضل. صباح الخير. صباح النور. أنا بدي روح. هلأ؟ طيب اشرب شاي بالأول. لازم روح على الشرطة لحتى أشوف جلاديش وأحكي معه. معناته ما فيني أحكي شي. بالتوفيق. يلا لشوف، طلعوا 2-2. ابني خد، أنا جبت لك هدول. الأغراض ممنوعة يا خانم. ماني بحاجتهم. لا ترفض ابني، إذا بتريد خدهم، هدول ثياب دافية. ماني بحاجتهم، عمل الجو لي. بارد. سامحني يا ابني، الله يخليك تطلع فيني واسمعني. سامحني. لك يلا روحي، أنا مع مين عم بحكي؟ ما سامحني وحتى ما تطلع بعيوني. انت وعدتني قبل، وعدتني تقتله لهالحقير. من راسك لراسه ما قدرت، هالمرة خد معك جنود. فيكن تاخدوه من الشرطة وبعدين بتقتلوه، فهمت علي؟ ما فيني اقتل إنسان أعزله بدون سلاح. بس هذا ماله إنسان، هذا قاتل. هو خاين وعدونا أنا وياك، عدو الكل هون. حتى العدو بقتله بمعركة مفتوحة. أنت ليش ما عم تفهميني؟ قلت لي أنت بتحبني عن جد؟ ومستعد كرمالي تعمل أي شيء؟ قلت بس بس قلت، وهلا رح قلك. مزبوط أنا بحبك يا ماريسا، بس كرامة العسكر ما بتخلى عنا أبدا. مو مشكلة، أنت يلي اخترت. ما رح نكون أنا وياك مع بعض بحياتنا، فهمت؟ بحياتنا. إذا أنت بتخاف تقتل خاين معناتها أنت واحد خاين. وبتعرف شو رح أقول لك؟ ما بدك تساعدني لا تساعدني،
أنا لحالي بنفذ خططي. رح أجيب كل العسكر وهن بينتقموا لي. وأخيراً أيوة. أهلين. مرحبا جلاديش. كأنه صاير عندك شغل بالمدينة أكثر من الضيعة. تفضل، شو في هالمرة؟ أنا جاي بخصوص ألتان المسجون اللي عندكم. في شي؟ شو بو؟ هالزلمة بالمختصر هو مانو مذنب،